يعني نحن اليوم نهار حلو وجميل جدا. اول شيء بجامعة ال AUL مع عميد الجامعة البروفيسور شوقي صليبه ومع الدكاترة الموجودين والاساتذه. بدنا الشرف انه وقعنا اتفاقية تعاون نحن وال AUL على مساعدة التلاميذ وابناء منطقة الديكواني، اضافه انه اذا ما اجى التلاميذ بحال المنطقة، المنطقة اللي بتعز علينا وبالتحديد علي شخصيا من كافة الاراضي اللبنانية تنقدر نساعدهم بحسم معين بهالجامعه لفترة سنة، السنة هيدا ال contrat يجدد تلقائيا الله راد اذا كانت الامور جيدة جدا، واكيد رح تكون جيدة جدا. نحن جامعه ال AUL اول شيء نحسن مجتمعنا، نثقف اكثر مجتمعنا، نساعد بيئتنا، وهذا الشيء الاتفاق عم نعمله مش بس مع ال AUL، مع عدة جامعات بلبنان عملناهم ايضا، وايضا رح نكمل مع عدة مدارس. ميرسي بروفيسور علي عملناه. ميرسي ريس لك. نحن بنفتخر بعلاقتنا مع بلدية الدكوانة وخاصة مع رئيسها الأستاذ أنطوان شختورة. نحن حابين نتفاعل بشكل إيجابي مع ضيعة الدكوانة، مع كل أهالي الدكوانة، نعطيهم أفضل خصومات بأفضل الشروط للبلدية تشجيعا للأهالي. نحن بانتظاركم، يا أهلا وسهلا فيكم. عندنا 20 اختصاص BS، MBA وغيرهم. بانتظار انكم تتواصلوا معنا، تاخذوا meeting وتشوفوا احلى financial aid رح يكون لاهالي الدكوان. Merci, merci professeur. ميرسي لك. Merci. Merci.